بتمريره ديال رشيد حسني. هذه محاولة في فريق الوداد. الحكم شنو غادي يعلن؟ الحكم اعتقد بانه غادي يعلن ضربه جزاء. بالفعل ضربه جزاء، ضربه جزاء لفائدة فريق الوداد، وورقة حمراء ليوسف. الخطا، لاحظوا انطلاقة ديال رضا اجوج، مراوغه جميلة ديال رضا اجوج. لاحظوا الخطا اكيد بانه امامنا الصورة، هل فوق الخط؟ لاحظوا مرة اخرى رضا الهجوج مشات للرجل ديال الترابي، ولو ان السقوط ديال رضا الهجوج كان داخل ارضية الملعب. يمكن خطا صحيح موجود. لاحظوا على اين يوسف هراوي يعلن عن ضربه جزاء لفائدة فريق الوداد، وورقة حمراء ليوسف الترابي. وبالتالي النادي القنيطري غادي يلعب ب 10 ديال الألف. رضا الهجوج هو اللي حصل على ضربه الجزاء، هو اللي غادي يتكلف ب يعني تنفيذ هذه ضربه الجزاء. رضا الهجوج والهدف، 1-0 للوداد. 1.